طبعا هذا بايسكل حسن القديم، بذاك الفيديو حسن حصل 50,000 دينار. راح نبيع هذا البايسكل ونشتري له واحد اكبر من عندنا، لان حسن شوي كبر وهذا البايسكل صغير. ونطلع من هناك ناخذ البايسكل ونطلع من هناك على قرقوف نتريق. تمام؟ يلا تعال. طبعا حسن مكيف بالبايسكل الجديد مالته. اليوم جبت العقرقوف والاجواء الحلوه.